تليفوني مسكر في الحوش يا وين شيخ. بوجي هو؟ انا وياسين ولا يا نستنى في الويلا في شهر 10. وانت قاعد جاي وانت وما خويا ايش رايك في رواد كلابس زاد تقدر تقول في بالك وبيش تعرف احمد طبعا امامي صاحبي اعرف احمد طبعا يا اخوي. تعال درس وعكس سيدك يبغى يطلع برا لا سيدك يبغى سيدي ربي انا يبون ما عنديش سيد غير ربي أنا. غيره ما عنديش سيد انا. باهي وخي قاعد هنا انا. ما عندك رقم ياسين ولا؟ لا المهم قاعدين هنا احنا وليد او جاي. تم. تمام ولاد منور يبي يوفقك يا مستر منور احمد لي فوكس والله نواره brother. شن في بينك وبينه تعرف شني ومني كيف ايام الولاد فكرنا منهم شن في بينك وبينه وبينه وبين لأنها فهمتها لازم تعرفوا شن في بينه وبينه. ود الرواعي نشبح فيك شن حالك يا ود الرواعي؟ وين محتفلين الليلة تجورة؟ اطلع اطلع حتى انت. علاش نبدا نطلع فيكم يا اخوتي؟ قعدتوا في البت سمعتوا زيكم زي الناس الطيبة ضحكتوا بتصرتوا. علاش تديروا في تعليق تخلوا فيا نطلع فيكم مرة واحدة من البيت؟ بلاد الحق مفروض اليوم تلاقينا في الميدان. اوه كيف صار؟ ايه صاحب شارعنا كيف صار؟ شو في بينك وبين مش عارف مني مانيش مقايل خوي. كثير نزلنا مصيبات جديد نتحس ناس اللي تقوم من المسير. انا ماني عارف يا خوي انا يا سيدي ربي كان هو سيد الميغو ولا سيد النيكو ولا سيد مش عارف مين، هذه حالة تخصه. أنا يا سيدي الله عز وجل في من صبري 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 يا أولاد. قريب نيك نسكر البت أنا بيبدأ في برعاية البت شن في بينك وبين مش عارف مني. تخيل اليوم تدير feat مع سنفرة ولا سمارة. علاش بنتخايل خوي؟ عنديش علاش بنتخايل شني هال توباك ولا مش عارف سنفرة صمتي حتى التوباك نفسه عادي علاش لا. اخدم خوي بس اخدم دير خدمة زي الناس توصل بعدين ال feat سهل.